السلام عليكم. مرحبا بكم معايا في فيديو جديده وحصه جديده عاوتاني ديال تتهم المستوى الثالث الكتاب ديال ميزا برونتيساج. بالضبط غادي نشوفوا لا باج 22 و 23 يعني لا باج يعني الصفحه 22 والصفحه 23. نتمنى انه قبل ما نبدا يكون الكتاب ديالكم حداكم افيك لو كرايون مع القلم الرصاص باش تحاولوا تجاوبوا قبل ما تشوفوا التصحيح ولا الحل، باش يكون الفيديو عنده اكثر فائده واكثر منفعه. وديما تبدا تقراو معايا. يلا نبداو على بركه الله. نبداو هي الاولى مع الصفحه 22 الجزء الاول ديالها البروميير بارتي. Donc frappe les syllabes puis repère le son qui se répète. ديما غادي هاد الصور هادو غادي نقول لكم لي نو يعني الاسماء تاعهم، ما غتشوفوا شنو هو لو سون اللي كيتعاود، يعني الصوت اللي كتسمعوا، الحرف اللي كيتعاود، لا ليتر اللي كتعاود. فوالا دومينو، دوا، غادي، غاديو. دومينو، دوا، غادي، غاديو. دونك كلهم تسمعوا فيهم. فوالا دي، لا ليتر دي، لو سون دي. دو. فوالا هما باش نشوفوهم. دو، مينو، دوا، غادي، غاديو. فوالا دونك كلهم فيهم دي. A encadre les mots où tu vois des. encadre ديما في الفيديوهات السابقة تنقول لكم encadre هي نديرو اطار. فوالا غادي نقراو هاد لي مو هادو، هاد الكلمات لي مو هما الكلمات، نقراو هاد لي مو. on va lire les mots et on va encadrer les mots où il y a le D. يعني في كنسمعوا bien في كنشوفوا D. un crocodile. crocodile, un crocodile. Le judo, un repas. Le doigt, une balade, une banane. Voilà, يلا غادي encadrer les mots اللي فيهم de. Voilà. Très bien. Un crocodile. Le judo. Très bien. repas ندورو عليها non parce que ما فيهاش D. Le doigt. Très bien. Voilà le D. Une balade ندورو عليها oui très bien parce que voilà D. Une banane ندورو عليها نو ما فيهاش دي. هذه بي. بي كتشوف اليد عندها الكريشه لهاد الجهه، والدي عندها عندها كريشه لهاد الجهه. فوالا نمشيو لبي. souligne la lettre D chaque fois que tu la vois. هنا غادي souligne اللي متبع معايا في الفيديوهات شنو هي souligne؟ هي تري بيان هي نسطرو، كنديروا واحد السطر من تحت من دي. شاك فوا فاش نشوف يعني فيما بان ليا دي ندير تحت منها سطر. يلا فوالا جو في لي غادي نقرا لي مو. ميدي، ميدي. تري بيان فوالا دي نديرو تحت منها سطر صغير، تحت من هنا غنديرو واحد السطر. فوالا اون دام. فوالا تري بيان هي دي غنديرو تحت منها واحد السطر، غنسطرو تحت منها. لودو. تري بيان حتى هي دي نديرو تحت منها سطر. ان غادي. تري بيان فوالا هي دي غنديرو تحت منها واحد السطر صغير. اون غاديو. دي ها هي نديرو تحت منها سطر. اون سالاد. فوالا دي. تري بيان نتمنى تكونوا صوبتوا هاد الكيسيون. غندوزو لا كيسيون سي اونتور. فوالا شنو هي اونتور؟ انا دابا تنوريكم سي كوا اونتور. تري بيان هي ندورو اونتور لا سيلاب او تو فوا دي. فوالا لا سيلاب هما هادو، حيت اي كلمه اون فرونسي ضروري نقطعوا هذه سيلاب باش نعرفوا نقراوها. غا دي. تري بيان فينا هي دي؟ فينا هو السيلاب؟ فينا هي السيلاب اللي فيها دي. تري بيان هي هادي دي. هنا اونتور هي ندورو. تري بيان سا لا دو. في كاين دي، كاين في سا ولا لا ولا د. برافو كاين في د. غاديو. غاديو كاين في ديو. برافو. دوك غادي ندوزو للدوزيام بارتي.
راه تقريبا لي ميم كيسيون، نفس الاسئله نفس المراحل. فوالا يعني نتوما دابا غادي تجاوبوا وانا غادي نقول لكم يعني فوالا نقول لكم النون تاع هاد الصور هادو. شوفوا نتوما لا ليتر اللي كتعاود. une dune, mule, voiture, chaussure. تسمعوا واحد لو صون، تسمعوا واحد الصوت. dune, mule, voiture, chaussure. فوالا تسمعوا U. فوالا U. هاد U ما هي A، ما هي O، ما هي I. U تخرج شويه شنيفك وتقول U، تخرجها من القرجوطه ديال U. لا كيسيون A بحال ديما اونكادر. يلا اللي عقلت كوا اونكادر هي نأطرو. تري بيان. اونكادر لي مو او tu vois U. عاودوا مورايا لي مو. un mur، un mur. des chaussures، des chaussures. la lune، la lune. une tortue، une tortue. une radio، une radio. فوالا غادي نونكادريو لي مو اللي فيهم يو، يعني الكلمات اللي فيهم يو غادي نونكادريوهم، يعني نديرو اطار بحال مستطيل. ان مور فيها يو. تري بيان. اه بون دابا انت نسيت واش هادي كاينه هنا. فوالا اون دون، اون مول، اون فواتور، اون شوسور. قالت لي هاني هنا نسيتيني. فوالا دونك مور فيها يو. فوالا تري بيان. غادي ندورو عليها نكادريوها. دي شوسور فوالا فيها يو، حتى هي غادي نكادريوها. لا لون فيها يو. برافو تري بيان. تورتو فيها يو. فوالا حتى هي غادي نكادريوها. راديو غادي ندورو عليها ولا لا. بوركوا علاش؟ بوركوا حيت ما فيهاش يو. فوالا غادي نمشيو لبي. سوليني، سولين هي شنو؟ تري بيان هي نسطرو. نسطرو على لا ليتر U. سولين لا ليتر U chaque fois que tu la vois. يعني وقت ما بانت لك U سطر تحت منها. اون بلا ما تكون في هاد اون ولا ان، كنهضروا على لو مو غير على هذا. حاولوا يعني باش مثلا فوالا نسطروا على او مول. سي بون سطرتو على انا راه مزيان، ولكن سي بون يكون هنا مول. اون دون ها هي او. ان مور الحيط هذا هو المور. سطر على او. اون لاتو فوالا او. اون رو فوالا او. دونك فيما كانت او غادي نسطرو تحت منها. سي اونتور لا سيلاب او تو فوا او. تنظن السؤال ولا عاوتاني واضح باين. فوالا لي سيلاب غادي نقراهم. دون فين كاين او. فوالا كاين في هادي. طور تو، طور تو شكون في هاد لي سيلاب فيها او. فوالا تو. جو دو، جو دو فين كاين او. فوالا كاين جو. تري بيان. دونك كانت هي لا باج 22 صفحه 22 غادي ندوزو اون فا باسي لا باج 23 الجزء الاول تاعها حتى هي. فوالا كوم دابيتود باش ما ننساوش عاوتاني غادي نقول لكم لي نو تاع هاد الصويرات. شوفوا شنو هو لا ليتر اللي تسمعوا ولا لو سون الصوت اللي تسمعوا. موطو، موطو. ماتلا، ماتلا. بوط، طومات، طومات. بوط، ماتلا، موطو. كلهم فيهم تي. فوالا كلهم فيهم تي. هما باش ما تخرجش بوحدها. موطو فيها طو. مات ت لا ت. بوط ت. طومات، طومات. فوالا فيهم تي. ا اونكادر لي مو او تو فوا تي بحال ديما بحال اونكادريو الكلمات اللي فيهم تي. ان تابي، اون سال، دي لونيت، اون بات، اون تاس. تري بيان. تابي فيها. اون سال نو ما فيهاش تي، ما فيهاش هادي باش ندورو عليها. دي لونيت فوالا فيها دي لونيت. اون
pâte. Voilà, ça y est, fait T. Une tasse. Voilà, T. Très bien. شاو الباء سولين. شنو هي سولين قلنا؟ تري بيان. غادي نسطرو على لا لتر تي. غنسطرو فقط على لا لتر تي، على الحرف تي، ماشي على لو مو كله، ماشي على الكلمه كلها، وانما غير على لا لتر تي. اون تاس. ها هي التي، هي هادي بنسطرو تحت منها، هي تحت من تي. اون بلوت. فوالا تي، نسطرو لها تحت تي. اون موطو. تي موطو. une ou bien pardon des bottes. Voilà, نسطرو تحت منهم بزوج لانه هادي تي وهادي تي. بوت. une tomate. طوماط. كاينه تي هنا وكاينه تي هنا. برافو. شوفوا السي. اونتور لا سيلاب او tu vois تي. غادي ندورو لا سيلاب. اونتور هي ندورو. تا بي. شكون فيهم اللي فيها تي؟ هاي تي. شكون فيهم فيها تي؟ تري بيان، كاينه تا. موطو. شكون اللي فيها تي؟ واش مو ولا طو؟ طو. برافو، تري بيان. ما ت لا. في كاينه تي. ت. تري بيان، برافو. ندوزو لا ديرنيير بارتي اليوم هي هادي. حاولوا تجاوبوا عليها، وقفوا لا فيديو، جاوبوا عاده تشوفوا الحل من بعد باش تستافدوا اكثر. فوالا، نقول لكم بعد الاسماء تاع هادو. tapis, drapeau, poule, pomme. Tapis, drapeau, poule, pomme. شنو هي لا لتر اللي تنسمعوا بلا لو سون باردوني تنسمعوا؟ سي بي. فوالا، ها هما. tapis, drapeau, poule, pomme. فوالا، كلهم فيهم بي. هادي بو، هادي بو، هادي بو، هادي بي. فوالا، صاوبوا هاد لي كيسيون وانا غادي نوريكم الحل. فوالا، خذوا وقتكم، ديروا وقفوا لا فيديو تشوفوا الحل، صوبوا الحل ديالكم عاد ترجعوا تشوفوا. فوالا، نديروا دابا لا كوريكسيون، نديروا تصحيح. اونكادر لي مو او tu vois بي. بحال ديما غنونكادريو الكلمات اللي فيهم بي. انا غادي نقراوهم باش نعاونكم في تقراو لي مو. ان باراسول. Un parasol, un genou, une poule, une pelote, un robot, un pot. شكون اللي فيهم بي؟ Voilà. Très bien. Excellent. Parfait. Donc غتبقى genou ما فيهاش بي، robot ما فيهاش بي. Très bien. شو البي؟ سوليني. غنسطرو تحت من لا لتر بي. نتمنى تكونوا شفتوا دابا التصحيح من بعد ما صوبتوا نتوما ليكزارسيس بوحديكم. نتمنى باش يكون، باش غير تاخذوا التصحيح، ماشي تشوفوا تاخذوا باش ما تاخذوش النتيجه كيما راها، تستافدوا وديروا واحد المجهود حتى نتوما وتفهموا اكثر. فوالا، ديما سولين الشرح ديال هاد الاسئله هادو كاين في هاد لا فيديونيت. الا جاب الله جيتي غير في هاد الفقره راه كاين في هاد لا فيديونيت في الاول. souligne la lettre P chaque fois que tu la vois. كل مرة بانت لينا بي غنسطرو تحت منها، غير من تحت من بي، ماشي لومو. لومو هو الكلمة، هو قالك غير لا لتر الحرف بي. une poule. ها هي بي بنسطر تحت منها. un tagine ما فيهاش بي. une pomme. ها هي بي. des pâtes. ها هي بي، ديرو سطير تحت بي. une parabole. فوالا بي، ديرو تحنا حتى هي واحد السطر صغيور. نجيو للسي. اونتور. شنو هي اونتور؟ فوالا، تري بيان. اونتور هي ندور، احيط بدائره ولا لا سيلاب او تو فوا بي. هادو هما لي سيلاب. يلا نقراوهم كلنا. بو لي. تري بيان. في كاينه بي، واش كاينه في بو ولا لي؟ بيان سور كاينه في بو. La deuxième, bien le deuxième mot. Pa, pa. شكون اللي فيها بي؟ بزوج بيهم. Papa. Le troisième mot. Parasol. في كاينه بي، كاينه في با.
فوالا هكا نكون سالينا زوج تاع الصفحات اليوم، لا باج 22 الى باج 23، يعني الصفحه 22 والصفحه 23. نتمنى بحال ديما ان الفيديو يكون مفيد واستفدتوا منه وكتصاوبوا نتوما وتتقراو كذلك، ماشي غير كتاخذوا لا فيديو هكاك باش تستافدوا. هادشي كلشي باش تستافدوا، تقراو كما راكم تقراو في القسم، تقراو راكم في الدار. نتمنى ان الفيديو يخليكم على خير، ونتلاقاو في فيديو اخرى ان شاء الله. يلا السلام عليكم.